يعرضون في العديد من المسلسلات والأفلام أشخاصا لديهم خطط مجنونة من الهروب من السجن، وبينما يبدو أن الهروب ممكنا فقط في هذه الإنتاجات، فقد أظهر بعض الأفراد حول العالم بالفعل أنه من الممكن الذهاب بعيدا في الإبداع. اسمي محمد، وهنا سأخبرك بثلاث قصص عن الهروب من شأنها أن تجعل عينيك مفتوحة للغاية. كان اليابان يوشي شيراتوري من أكثر السجناء انزلاقا. بدأ تاريخ سجنه في الثلاثينيات عندما انتهى بالأمر خلف القضبان لأول مرة، بعد أن افترض أنه مذنب بارتكاب جريمة سرقة وجريمة قتل لم يرتكبها. قيل إنه أجبر على تحمل الجرائم بعد أن عذبوا بعض رجال الشرطة أثناء ذلك جلسة استجواب، بالإضافة إلى ضربه في سجن أموري كل ليلة. بعد 3 سنوات تمكن يوشي من إزالة نوع من الأسلاك من صندوق خشبي واستخدمه لفتح كل من الأصفاد وباب الزنزانة. لإرباك الحراس ترك بعض ألواح الأرضية كبيرة الحجم على السرير. الغريب أنه لم يتم الكشف عن الهروب حتى تم القبض عليه بعد 3 أيام أثناء قيامه بسرقة مستشفى. هذه المرة حكم على يوشي بالسجن المؤبد ونقل عام 1942 إلى سجن آخر، لكنه لم ينتظر طويلا لمحاولة الهروب مرة أخرى، لأنه صعد يوشي جدران زنزانته النحاسية الملساء إلى حافة النافذة وألحق الضرر بفجوة لدخول الهواء حتى تمكنه من فتح المقصورة والهروب. قرر يوشي الذهاب مباشرة إلى منزل ضابط الشرطة. كان يعامل معاملة حسنة أثناء وجوده في السجن الأول، حتى أن الضابط رحب به وقدم الطعام له. فقط عندما ذهب يوشي إلى الحمام اتصل الشرطي بالسلطات التي اعتقلته مرة أخرى بعد ساعات، بعد أن رفض طلبه لكي ينتقل إلى سجن في طوكيو. تم نقله إلى سجن مخصص لأسوأ أنواع المجرمين في اليابان. لمنعه من الهروب من جديد تم تشكيل نوع من الأصفاد خسيسا له، ويقولون إنه كان معقدا للغاية لدرجة أن ارتداءه أو خلعه استغرق حوالي 2 ساعات. ومع ذلك تمكن يوشي من كسر القيود في السجن كل صباح بعد تلقي حساء ميسو لتناول الطعام، وهو يبصق قليلا حوله وعلى نافذة التفتيش على الباب وأيضا على الأصفاد. إذا كنت لا تعرف أن هذا الطبق يحتوي على نسبة عالية من الملح، وبالطبع كان يوشي يعرف ذلك بالفعل، فقد كانت نيته إضعاف البراغي لأن الملح تأكل الأشياء حتى تصبح أكثر مرونة. في أغسطس 1944 أثناء التمرد تمكن من إزاحة مفاصل أكتافه وذهب من خلال المساحة الصغيرة لنافذة التفتيش. خارج الزنزانة تسلق يوشي الجدران حتى وصل إلى نافذة سقف مكسورة وهرب من السجن. وبعد 2 عام انتهى به الأمر إلى إعادة القبض عليه، وهذه المرة حكم عليه بالإعدام. في سجن آخر تم تصميمه حتى لا يتمكن من الهروب عن طريق منفذ الهواء قبل الإعدام، ولكن كانت هذه ميزة في الواقع، معتقدون أن الأمر لا يستحق ذلك من طرف الحراس، ولم يكلفوا أنفسهم بتقييد يديه. حتى في سن أكبر جعله اليأس يبتكر خطة جديدة. أزال البارغ من الألواح من الخشب من الأرض واستخدم وعاء لحفر نفق والهرب. حتى لا يشك الحراس في مخططه قام بوضع بطانيته ليبدو كأنه مستلقي هناك طوال اليوم. تقول القصة أنه بعد مرور عام تلقى يوشي سيجارة من شرطي. هذا العمل اللطيف أثار مشاعره، لذلك كان سيسلم نفسه في تلك اللحظة على استعداد تقبل العواقب. فقط أن الأمور كانت مختلفة، ربما لأنه استسلم أو لأن كان نظام العدالة في اليابان يتغير. والمحكمة العليا لاحظت أن في جميع حالات الهروب لم يتسبب في أي ضرر للحراس، على الرغم من أنه كان هدفا لعدة اعتداءات. لذلك تم إلغاء عقوبة الإعدام وحكم عليه بالسجن لمدة 20 عاما.
وطلبه لكي يعتقل في سجن في طوكيو. تم قبوله أيضا، وفي عام 1961 حصل على الإفراج المشروط حتى وفاته في عام 1979. تمكن يوشي من العيش مع ابنته، وقام بالعديد من الوظائف التي لا يزال يتذكرها حتى اليوم في الأفلام والأنيمي. تتضمن الحالة التالية 3 رجال: فرانك موريس وجون أنجلي وكلارنس أنجلي، فهم مسؤولون عن الهروب الوحيد الناجح من سجن الكالتراس الشهير. وحتى بعد سنوات عديدة يظل هذا العمل محاطا بالألغاز. كان ذلك في يونيو 1962، وبعد 7 أشهر من الحفر في جدران الزنزانة بواسطة معالق. وكان لصوص البنوك ال3 جاهزين لاتباع الخطوات التالية في الخطة. قد يتذكرون أن سجينا رابعا يدعى آلين ويست كان متورطا أيضا في المؤامرة، لكنه واجه مشكلة أو ترك الزنزانة وتركوه وراءهم. الخطة التي تم إنشاؤه بصراحة تتكون من المرور عبر قنوات التهوية والوصول إلى شرفة السجن حتى لا يلاحظ الحراس الفتحة الموجودة على الحائط، التي استخدموا فيها الورق لصنع قضبان مزيفة باستخدام متقاب مصنوع من مروحة سرقوها من غرفة الموسيقى. تمكن الهاربون من قطع حاجز الحماية للفرار، بالإضافة إلى أي هروب جيد. لديهم أيضا بعض الحظ عند الوصول إلى السطح. لم يرهم أي من الحراس المسلحين الذين تم توزيعهم في بعض أبراج المراقبة، كما لم ترهم الأضواء، مما سمح لهم بالنزول بهدوء عبر أنبوب الماء باستخدام معاطفهم الواقية من المطر. صنع ال3 القوارب والسترات للهروب من أرض السجن التي كانت على جزيرة قبل الوصول إلى البحر للقفز فوق السياج من الأسلاك الشائكة حتى لا يدرك الحراس أنهم هربوا. وكل واحد منهم ترك على سريره نموذج رأس مصنوع من شعر بشري في صفحة مجلة من ورق الطواليت ومسحوق الخرسانة ومعجون الأسنان. لوحظ اختفائهم فقط في اليوم التالي عندما تم عد المعتقلين. على الرغم من إغلاق القضية في عام 1963، استمر هذا الهروب من سجن الكالتراس هذا من التحقيق حتى وصل إلى مكتب التحقيقات الفيدرالي. أعلن أن ال3 غرقوا في خليج سان فرانسيسكو، لكن هناك أدلة أخرى تشير إلى أنهم نجوا، بينما تزعم بعض المزاعم أن ال3 ما زالوا على قيد الحياة. ذكر آخرون أن جون وكلارنس قد فروا إلى البرازيل. رسالة غامضة تم تسليمها إلى شرطة سان فرانسيسكو في عام 2013 تخبرنا أن فرانك توفي عام 2005 وكلارنس عام 2008. كان من المفترض أن يكون كاتب الرسالة هو جون، لن نكون متأكدين أبدا. تشوب جابو. الآن اسمحوا لي أن أقدم لكم تشوب جابو. على عكس الحالات الأخرى فإن هذا أحدث قليلا، حيث كان عام 2012 وهو المسرح بعد القبض عليه للاشتباه في السرقة. تم القبض عليه في مركز الشرطة في مدينة دايغو في كوريا الجنوبية ووضع في زنزانته. لم تكن الشرطة على علم بقدراته. كان تشوي يمارس اليوغا لمدة 23 عاما. وما الفرق في هذه التفاصيل؟ قد تتساءل. لحظة، سوف تعرف الآن. كان ذلك بفضل معرفته بهذا النظام البدني التقليدي، وتمكن من الهروب من زنزانته دون رؤيته بعد 5 أيام فقط من اعتقاله، وقضى 34 ثانية فقط. هذه القصة أكثر إثارة للاهتمام، لأنه لم يغادر من خلال الباب أو النافذة، ولكن من خلال المساحة المستخدمة لإعطاء الوجبات الغذائية بعرض 15 سنتيمتر وطول 45 سنتيمتر. في السجن الخامس وضع مستحضرا أو مرهما على جسده، وتمكن من اجتياز المساحة الصغيرة وتظهر الصور من الكاميرا الأمنية. رجلا كان يبلغ من العمر 50 عاما وقتها، يمر بالرأس أولا وبعد ذلك مد الذراعي حتى أصبح قادرا على إخراج الكتفين. كان محظوظا لأن الحراس ال3 كانوا نائمين في ذلك الوقت. بالإضافة إلى الهاربين الآخرين الذي تحدثت عنه هنا، حاول تشوي
أيضا تغطية وسادته ببطانية. حتى يعتقد الحراس أنه لا يزال مستلقيا في السرير، وهو تكتيك منحه بداية قوية عند الهروب. بعد الخروج من السجن وسرقة السيارة كان سيتركها قريبا، ثم وصل السير على الأقدام. وهروبه لا يجب أن يتوقف، لأن الشرطة كانت تستخدم طائرة الهليكوبتر وتلاحقه بالكلاب حتى العثور عليه. انتهى المطاف تشوي في مدينة أخرى، حيث سرق الطعام وأشياء أخرى من مزارع. في ذلك الوقت كان حوالي 400 ضابط شرطة يبحثون بسبب أفعاله الجريئة، حتى أن الصحافة الكورية الجنوبية أعطته لقب رول ديني الكوري، وهو لقب لقب به فقط في اللحظة الأولى منذ 6 أيام بعد الهروب. تم القبض على تشوي أثناء اختبائه في صندوق من الورق المقوى على صرفة أحد المباني، وقد أعيد إلى دايغو حيث وضعته السلطات في زنزانة خاصة يبلغ ارتفاعها 11 سنتيمترات لتمرير الوجبات. أي من عملية الهروب التالية وجدتها أكثر إثارة للدهشة؟ تعليقك أسفل هذا الفيديو، وحتى قصة جديدة. وداعا يا رفاق.